أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. ما شاء الله ما شاء الله. كمال كمال ما شاء الله. بارك الله. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله بارك الله بارك الله بارك الله يا بات. ما شاء الله. والضحى. ما شاء الله ما شاء الله. والليل إذا سجى. ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله. ما ودعك ربك وما قلى. ما شاء الله. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ما شاء الله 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 ما شاء الله. ألم يجدك يتيما فآوى. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله بارك. فأغنى